يعني يمكن يكاد يكون نصف الشعب يتجول في الشوارع عشان يشحت. فساد ونهب مال العام واعلام فاسد 30 سنه، وهذا الاعلام يخلد في حاكم يجعل في مصاف الالهه، يصف بالحكمه ويصف بالذكاء ويصف بجميع الاوصاف، وفي نفس الوقت هذا الاعلام يصف كل المعارضين باسوا الاوصاف حتى يخلي الساحه لهذا الحاكم الظالم. فاحنا حين نذكر المرحوم الشهيد أحمد صلاح بنذكره في ظل ثورة خلصت مصر من الظلم إلى الأبد إن شاء الله. الأيام القادمة إن شاء الله هتكون خير، وإذا كان العدد اللي استشهد في هذه الثورة في مصر وفي كل المحافظات يعني لم يصل إلى 1000، فطبعا هو عدد يسير بالنسبة للشعب المصري ككل. فلما يكون هذا العدد بالنسبة للشعب المصري عدد يسير وكان من بينهم المرحوم الشهيد أحمد صلاح، يبقى هذا تكريم من الله عز وجل أن يختاروا من بين عدد ضئيل وعدد قليل أن يستشهدوا في هذه المناسبة العظيمة. وده طبعا مش مجرد تخمين، ده حديث النبي عليه الصلاة والسلام اللي بيقول فيه: إذا أحب الله عبدا وفقه إلى عمل طيب فقبضه عليه. فالحمد لله ان ربنا سبحانه وتعالى قبضوا على عمل خير، قبضوا وهو يقف يشعر بالمسؤوليه ليحمي اهله، والحمد لله انه هو استشهد في ظل هذه الثوره العظيمه في تاريخ مصر. ندعو الله عز وجل للشهيد احمد صلاح ولكل شهداء الثوره ولكل امواتنا، ندعو الله عز وجل ان يغفر لهم وان يسكنهم فسيح جناته. ومعلش انا يمكن برضه في حته عايز اقولها لكم، لان اهلي اللي جايين معايا طبعا هو الناس اللي حاضرين من كومومبو ناس متعددين، يعني نسايبنا واهالينا من جوس ومن الصمد ومن كل يعني كلهم الحمد لله جايين معانا. بس اهالي الرزاقات يمكن زعلانين شويه ان هم طبعا محبتهم لاهالي النوبه ليس لها حد. يعني احنا الحمد لله حاسين يعني ايه اهالي النوبه، الناس اللي انت تتعلم منهم القيم وتتعلم منهم الفضيله وتتعلم منهم الطيبه وتتعلم منهم الصفاء ونقاء القلب. يعني الحمد لله احنا عارفين هذا الكلام وعايشينه ومترابطين معاهم. ويمكن شاءت المقادير ان احنا يكون لينا شرف الحضور في المستشفى، يعني يكون يعني ده نصيبنا خير ان احنا كنا في المستشفى مع المرحوم الشهيد احمد صلاح، ويمكن حصل موقف وتداعيات وتم الصلح الحمد لله والموضوع خلص. لكن الا انه صحيفه من صحيفه فلول النظام الساقط اللي كانت دائما يعني الناس بتشتغل بالاجر وتشتغل بكذا، فطبعا اتهمونا وقالوا انه حصلت مشكله واسم شرطه كومومبو تدخل لحل مشكله بين اهالي الرزيقات واهالي النوبه وبتاع. فاحنا عشان اهالينا بس زعلانين ان احنا كل المواد اللي بنكلنا لاهالي النوبه عايزين يقولوا لكم انه لا اللي كان في الشكل كان من رزقات، ولا الناس اللي هجمت على المستشفى كانت من رزقات، ولو كانت من عندنا ما كانت العمليه اتحلت بسهوله. يمكن انتم شفتوا المعاناه اللي احنا عانيناها عشان المشكله دي تتلم. لو كانوا دول من اهلي كان على طول لو قلنا هيرجعوا كان هيرجعوا، اوقفوا كان هيوقفوا، لكن ما كانش بامانه في غير يعني من ناسنا اللي هم كانوا بيعالجوا وبيحلوا. فعشان كده احنا يصعب علينا ان نتحط في الصوره ان احنا كان فينا حد اعتدى او فينا حد كذا. فده للايضاح وما تزعلوش منا، ربما يكون الموضوع بره الموضوع، بس تعثرنا ومحبتنا ليكم خلانا حريصين ان احنا نوضح هذه المعلومه. وربنا يبارك فيكم جميعا وربنا يجمعنا في خير. واطلب منكم الفاتحه للمرحوم الشهيد ولجميع امواتنا. الفاتحه. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. شكرا جزيلا للاستاذ محمد العمدة، وخالص الشكر لابناء كومومبو عموما. سوف تكون باذن الله لنا جلسه اخرى لكي نتدارك فيها اخطاء الماضي وسلبياته، ولكن القلوب ما زالت ولله الحمد تملك المحبة والتقدير إلى جميع أبناء كومومبو، فهم في وصال معنا إلى يوم الدين إن شاء الله. الحضور الطيب الكريم، عذرا إذا لم نستطيع أن نكمل جميع من طلب الكلمات،
فلدينا كلمات من المضيق إلى بلانة، فليعذرونا جميعا، وذلك لأن الساعة الآن 10، ولدينا من جاءونا من أسوان. الآن كلمة العمدة حمدي غندور من غرب أسوان، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. سمحتم دقيقة حداد على أرواح الشهداء وروح الشهيد. شكرا. باسم قرية غرب أسوان جئنا نعزي في ابننا أحمد صلاح شنكو. أحمد صلاح شنكو الشهيد. أتكلم بصراحة، ليس أحمد صلاح شنكو لن يكون آخر شهيد على حسب المناخ وعلى حسب المكان. إن كان النظام البائد، النظام الفاسد، بدأ الإعلام وإبراهيم سعدة بمحاكمات رشاد عثمان وعصمة السادات، وإذ بالنظام ينتهي بوحدة عصمة السادات وزكريا عزمي في وادي النور. وكنا نسمع الكلام الكثير عن البلطجية وعن سرقة المحولات وعن سرقة الماكينات وعن السرقات وعن ولكن أين كانت الدولة؟ والآن ونحن عائدين إلى كركر ينتظرنا أبناء عمومة رشاد عثمان. الشباب، لستم أنتم صغار ولستم أنتم شباب، أنتم شيختم، أنتم عصر مبارك 31 سنة، أنتوا وصلتوا سن 31 سنة. فإذا أنتوا مش شباب، أنتوا مش شيوخ، وفاضل لكم قد إيه من العمر مش عارفين. الشباب انتهوا، الشباب أمامكم مسؤوليات. الشباب نحن ننتظر منكم آمال عريضة. الشباب نحن لقد هرمنا وننتظر منكم آمال عريضة في العودة وهنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن كلمة من شباب عنيبة يلقيها الأخ حمو سعيد، فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد آخر الأنبياء والمرسلين. الحضور جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باسمي وباسم مركز شباب عنيبة وباسم شباب عنيبة عامة والأهل والعشيرة بقرية عنيبة أنقل عظيمة تعازينا لأسرة الفقيد أحمد شينكو وإلى أهل توشكا الكرام وشباب توشكا، ونقول لهم إنا لله وإنا إليه راجعون، وندعو الله جميعا أن يتغمد الفقيد برحمته ويسكنه فسيح جناته. وبما أن والدة الفقيد ألهمها الله الصبر الجميل تنتمي إلى قرية عنيبة، لذا نحن أبناء عنيبة وشباب عنيبة ونساء ورجالات عنيبة نتقاسم مع أهلنا في توشكا
الأحزان والجراحات بسبب فقد عزيز لديهم ولدينا، وإنا لله وإنا إليه راجعون.